السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو راح نوضحوا بعض ارقام البنوك اللي كثير من الناس يوقعوا في الخطأ تاعو. مثلا تلقى عنده البنك تاعو، الاسم تلقاه من جهة، والرقم اللي يبدا به البنك هذاك تلقاه غلط، خاصة في الجماعة اللي يتعامل بالفواتير. مثلا كما البنك الفلاحة والتنمية الريفية بدر، بداية الرقم تاعو 00300. البنك الوطني الجزائري BNA يبدا ب 00100. مثلا بنك التنمية المحلية BDL يبدا ب 00500. الصندوق الوطني للتوفير والاحتياط CNAP يبدا ب 01100. بنك الخليج الجزائري AGB يبدا ب 03200. القرض الشعبي الجزائري يبدا ب 00400. البنك الخارجي الجزائري يبدا 00200. كثير من الناس مثلا تلقى عنده مثلا البنك الوطني الجزائري، تلقاه يدير لك بداية تاعو في الرقم 00300، وهو تلقاه 00100. ما ننبه خاوتي، خاصة الناس اللي راح يدير في الفواتير في الوضعيات تاع التجهيز، يركزوا مع بداية الرقم البنكي نتاعو. بالتوفيق وشكرا والسلام عليكم.